السلام، je pense جاوبناك على الانستغرام. لطفي قال لي: السلام عليكم سي حمزه، شكرا على كل ما تقدمه. انا في الاستثمار ديالي، بالخصوص الاستثمار الاخير مع السي بدر، دخلت في مرحلة تكوين فريق الاقفال والمحتوى في الخدمات وفي انتقاء البنات اللي غيكونوا معايا. باغي ندير تكوين خاص بال business ديالي، واش ماشي مشكل عاد البنات نكونهم جوج او ثلاثة منهم؟ المهم مثلا ال closing والذكاء الاصطناعي وصناعة المحتوى في نفس الوقت. الا فهمت السؤال ديالك، قلتي واش ماشي مشكل، قلتي اللي غيكونوا معايا، باغي ندير تكوين خاص بال business ديالي، واش ماشي مشكل عاد البنات تكونهم في جوج او ثلاثة المهام، مثلا ال closing والذكاء الاصطناعي؟ وما كاينش اشكال. دابا فريق العمل، خاصكم تفهموا واحد القضيه، هو فريق العمل هو مهم انكم ديروا لي تكوين وانكم تبقاو معاه حتى يوقفوا على رجليهم، وانكم زعما كاينه تعاونوهم انهم يكونوا من واحد من l'équipe ديالكم ويمشيو مزيان. مهم هذه القضية هذه، وحنا كنديروها بشكل يومي، زعما كاينه ماشي بشكل اسبوعي ولا بشكل شهري، بشكل يومي كنديروا هذه القضية هذه وكنتكونسونطراو عليها. سوا درتيها دابا سوا درتيها من بعد، لا يهم. مهم فريق العمل راه هو مهم بزاف انكم تخدموا معاه، خصوصا فريق العمل ديال اقفال الاتفاقات مستقبلا. وهاد الامور هادو حتى هي ما تيهضروش عليها بزاف ديال الناس، لانه بهدف واحد هو انه خاصكم تخدموا معاهم، هما اللي غادي يكلوزيو لكم ولا اللي غادي يهضروا لكم في التليفون. mais الاشكال اللي كيكون هو انهم اللي كثاروا عندك، يكثروا عندهم les clients، فما كيبقاوش كيتكونسونطراو concentration مزيانه على كل واحد بوحديته. donc كيولي خاصهم انهم يعطيو لكل واحد شوية من الوقت، لانه اليد العاملة غير كافيه. لذلك فريق العمل، خصوصا ديال ال confirmation، فراه يستحسن انه الواحد يدرب البنات ديالو، وغادي نهضر معكم على هذه القضية هذه اليوم ان شاء الله. سي حمزه، les informations اللي كناخذوا من les séances ديالك sont très intéressantes. personnellement استفدت منك بزاف وقدرت ندخل les paiements revenus ديالي grâce à les séances ديالك و les instructions ديالك. برافو، راك top. شكرا خويا اسيا، شكرا لك، مرحبا. نتمنى تدخلي اكثر من داك المبالغ اللي كتدخليهم دابا. شنو هي اسرع طريقه في كسب زبون؟ هي تقدم ليه valeur بدون ما تسنى من عنده انه يعطيك شي حاجه. قدم la valeur ورجع اللور. ملي كتقدم la valeur وكترجع اللور، ال client كتكسبو. OK. لكن ممكن تعاود تشرح لي هاد ثلاثة؟ ما فهمتش: organic traffic، LTV، data. alors organic traffic هو المحتوى اللي كيجيك هو الزوار اللي كيجيوك انطلاقا من المحتوى. فرضا صيبتي حساب على الانستغرام، ياك؟ وحطيتي واحد الفيديو معين، هذا الفيديو هذا ضرب لك مليون مشاهده. وملي ضرب لك مليون مشاهده، صيفط لك الحساب، صيفط لك الانستغرام ديالك، par exemple ديك الرابط اللي حاطاه في ال bio عندك في الانستغرام، صيفط لك واحد 1000 personnes عمرو عندك الاستماره. هاد ال1000 personnes ما جاوش من ال paid ads، ما جاوش من الاعلان الممول، جاو من الاعلان اللي هو على شكل فيديو معين اللي حطيتيه وجاب لك هاد الناس هادو كاملين. كيتسمى ال organic traffic، يعني محتوى طبيعي، جاوك ناس من فقط الامور ديالك. par exemple واحد كيتريني تيدوق البراوات، ملي كيدوق البراوات كيكبر. هذا شنو كيدير؟ هذا كي كي دوبي باش انه يقدر يكبر. واحد كيتريني تياكل الماكلة عاديه، هذا بطريقة عاديه. لذلك ال paid ads كيعاون في انكم تجيبوا الناس، ولكن ال organic traffic فكيجيو الناس اللي هما طبيعيين من المحتوى اللي كتحطوا تيجيو الناس كيعمروا الاستماره. هذا سميتو ال organic traffic. قلتي ULTV، ماشي ULTV لا، ولكن LTV. LTV هو lifetime value، OK. يعني شنو كنقصدوا بال lifetime value؟ هو مثلا المدة الزمنيه. هذه المدة الزمنيه، par exemple واحد ال client جا عندك، ياك؟ في هذه المدة الزمنية اللي دوزها ليا تقريبا نقولوا un an، عام، يعني 12 شهر، دوز 12 شهر، شرا par exemple ثلاثة المرات، يعني la valeur اللي خديتيها من عند هذا ال client هذا هي ثلاثة المرات خلال هذه المدة الزمنيه. life اللي هي الحياه، time اللي هو الوقت، value اللي هي la valeur، شحال خديتي من la valeur من هذا ال client هذا خلال واحد المدة معينه. قدر ما كان ديك la valeur كبر من ديك النسبة باش تقام عليك ديك ال client، قد ما راه ال business ديالك يتعتبر business ناجح. يعني client تقام عليك ب 100 درهم، ولكن la valeur اللي خديتيها معاه خلال 12 شهر هي اش؟ هي 1000 درهم، كيساوي اش؟ انه ال business ديالك ناجح. ال client تقام عليك ب 1000 درهم، ولكن la valeur اللي خديتيها شرا من عندك مرة واحدة و la valeur اللي كانت من عند داك ال client هي 100 درهم، فال business ديالك فاشل وناقص 900 درهم، يعني ناقص ب 90% ديك ال business ديالك. OK، donc هذا هو lifetime value. اخر حاجة كتبتيها هي اش؟ هي ال data. ال data هي المعلومات الشخصية ديال الزبون. ملي كتقول هذا الشخص هذا عزيز عليه انه يلبس النايك ودائما كيتريني في la salle ديال ال sport اللي هي par exemple كاينه في بلاصة X، يعني هذا السيد هذا كيتريني في هاد la salle، عزيز عليه النايك، وها هي النمرة التليفون ديالو والمعلومات ديالو. يعني هذا الشيء هذا كامل كيساوي المعلومات الشخصية ديال هذا الزبون، ال data ديالو. donc يقدر من نمره التليفون ديالو، السمية ديالو، نتصل به ونبيع ليه الجديد ديال نايك. donc ديك ال data نافعه، صافي. السلام خويا حمزه، انا في النهار كامل المتجر شافوه اكثر من 154 مشاهده، جاتني ثلاثة ديال les commandes، وفاش مشيت ن confirmer معاهم كلهم كيسولوني على شي produit ات انا ما حطيتهمش. بغيت نعرف اشنو ندير وشنو ناقصني، وعلما ان الثمن اللي دايرة وثمن مناسب بزاف حيت عندي stock كبير وكنبيع بواحد الثمن اقل ما كاينش في السوق. alors اول حاجة، نهار ما كافيش باش انه نقدروا نحكموا على الحملة الاعلانية، نهار واحد ما كافيش. ثاني حاجة، ملي قلتي 154 مشاهده فتيساوي انك حتى ال budget اللي طلقتيه هو قليل بزاف. une fois كنحطوا budget قليل وكنديروا نهار ديال الاعلانات، ما عندناش الحق اصلا انه نهضروا. امتى كنهضروا؟ حتى كندوزوا 3 ايام وكنحطوا على الاقل واحد ال budget ديال $10 للفوق، خصوصا الا كان منتوج، وكنطلقوا الاعلان بصفحة هبوط او لا لشي حاجة موجهة لذاك ال produit مباشرة اللي حنا بغينا نبيعو. هنا فين كنقدوا انه نشوفوا، نقدوا نحكموا. يعني ما يمكنش تجيب لي واحد المريض عبارة عن ورقة كتبتي فيها بحال هكا وتقول لي فحص هذه الورقة هذه، فين ما كاينش معلومات، اولا تجيب واحد الشخص واحد اخر تفحصو على ودي تعطي نتيجة لواحد الشخص اللي مريض. لذلك هادشي اللي كديري، كتعطي par exemple معلومات ناقصين على هذاك الشيء اللي normalement غادي خصك تعطيه عليه المعلومات باش يقدر يلاه يتعطى واحد القرار مناسب. ما كاينش القرار مناسب، واخا نعطيك اي حاجة ما كاينش واحد التحليل اللي هو منطقي في هذه الامور اللي غنقول لك. لذلك اول حاجة غنصحك هو plus $10 في النهار لشي صفحة هبوط ديال داك المنتوج لمدة ديال 3 jours، باش هكا ملي كتجي عندي شنو كتقولي؟ ماشي 105، ماشي 150 مشاهده، لا. CTR شنو هو؟ شحال فيه؟ واش 2% الفوق زائد واش كاين شي مبيعات او لا. اما شنو غيقول لك داك ال client ولا شنو ما يقولش لك، داك الشيء لا يهم. اللي كيهم هو جاو مبيعات او لا. ملي تيجيو مبيعات ديك الساعات الباقي راه حالو ساهل. تيقول لك ماشي دابا راه باين غديري مع ال follow up، تيقول لك ماشي هذا ال produit، كتسولو فين شفتي الاعلان ديالو، فين دخلتي exactement، كتحلي شي مشكل تقني كيتحلوا هاد les problèmes. اللي كيهم هو شحال CTR وشحال من طلبية جات، واش المدة الزمنية تحطات، واش ال budget تحط.